الحمد لله بسم الله توتوريال جديد مع dialectuto.com. بالنسبة للتوتوريال غادي نشوفو بين الله لوتي غري دو بيرسبكتيف باش يمكننا نوصلو للنتيجة اللي عندنا هنايا. فغادي نبداو ايتاب باغ ايتاب. اول شي غادي يكون فيشي نوفو، لي بارامتر غادي نخليهم باغ ديفو، لا تاي غتكون A4. اوكي في هاد المكان une remarque par défaut في l'installation de la version C6 ديال Illustrator. l'interface تكون plus simple ما تكونش plus clair. فلا بغيت نبدل لا couleur d'interface عندنا la barre d'options, bouton préférence فقط كليك، و les options ou les préférences اللي عندنا هنايا كاين l'option interface utilisateur كليك، و عندنا l'option luminosité. par défaut يعني تيكون بهاد الشكل، تكون la couleur plus sombre. فلا بغيتو تبدلو لا كولور مثلا تنفضل تكون عندي كلير، فهنا فقط نجي لومينوزيتي وناخذ لا كولور اللي بغيت. دوزيام ريمارك بالنسبه هاد لو بلون في الحقيقه تيكون لو فيد ما تيكونش لو بلون، فلا بغيت يكون عندي ان بلون هنايا تنكوشي غير لوبسيون بلون بحال هكا. اوكي في هاد المكان افيشاج غادي نفضل ماسكي لي بلون دو ترافاي، تنقصد هذا سي ان بلون دو ترافاي غادي نفضل ماسكي affichage masqué les plans de travail ونبداو étape par étape. بالنسبه لا بروميير فيديو بما هنايا بالنسبه للتوتوريال غادي يكون فيه بليزيور بارتي. بالنسبه لا بروميير بارتي غادي تكون فقط لي نوسيون دو باز، يعني كيفاش نتعاملوا مع لوتي غري دو بيرسبكتيف. فغادي نجي لهنايا كليك، فقط ان سام كليك اوتوماتيكمون تتافيشا لا غري، و اوتوماتيكمون تتافيشا هاد لو ويدجيت اللي عندنا هنايا. فكيفاش نتعاملوا معاه؟ هنايا غادي نافيشي غير هاد لي فورم بحال هكا، وكذلك غادي نافيشي هاد لي دو زوتي اللي عندنا هنايا دو بيرسبكتيف، ونافيشي لي كولور او سمحوا لي فونيتر نيونسيي. وهنا غادي نشرح برانسيب دو باز كيفاش نتعاملوا مع هاد لا غري دو بيرسبكتيف. اول شيء لاحظوا هنايا عندي اوتي غري دو بيرسبكتيف، وعندنا هنايا اوتي دو سيليكسيون. ملي تيكون هذا كوشي شنو تيوقع؟ تيبانوا هاد دي بوين هنايا، غادي نخليهم هنا. غادي نبدا في ليكسبليكاسيون بهاد لا بروميير هنا هاد لوتي اللي هو سيليكسيون دو بيرسبكتيف، ومن بعد غادي نرجع لهذا. فكليك على اوتي دو سيليكسيون دو بيرسبكتيف، تيمشيو هذيك لي بوطون اللي كانوا هنايا، وغادي نشوفوا هاد لو ويدجيت. بار ديفو تكون لا كولور بلو هنايا. في لانفوبول مكتوب غري دو غوش 1، ولاحظوا لا كولور بلو هي هاد لو بلو اللي عندي هنايا. فعلاش يصلح هاد لا كولور بلو؟ غادي نخليه سيليكسيوني، وغادي نمشي ناخذ لوتي فورم هنايا ريكتانغل، اوتي ريكتانغل، وناخذ اون كولور مثلا بحال لا كولور فيرت بحال هكا، وهنا لاحظوا نديسيني ان ريكتانغل غير بهذا الشكل. فالريكتانغل فاش تيمشي في هاد لا غري اللي هي اون بلو، تياخذ هاد لا بيرسبكتيف. فباش نديبلاسي هاد لا فورم شنو غادي ندير؟ غادي ننزل لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف، وهنا اوتوماتيكمون لاحظوا تيبانوا هاد لي بوين دونكراج ويمكن نديبلاسي. فالديبلاسمون كامل تيبقى دون فاسون بيرسبكتيف، بمعنى ما تيخفش على لا بيرسبكتيف ديال لا غري. كليك في هاد لو بوين، ولاحظوا هنايا هاد هو البوين فور ديالاش ديال الديسان افيك لا غري. ما نديرش هاد ليغور، غادي نسوبريمي ليليمون وندير الديسان بحال هكا، وبغيت نغوديمونسيوني هاد ليليمون اللي عندنا. ما نديرش هاد ليغور انني نمشي ونكليكي على لوتي سيليكسيون، ولاحظوا هنايا هذه سي اون ايرور، يعني ما نديرش هاد ليغور تنخرج مناش من البوين دو فويت او تنخرج من لا غري. فلا بغيت نديبلاسي ليليمون ولا نغوديمونسيوني ليليمون، انا ندير اديسيون انولي. لا بغيت عاوتاني انولي، بغيت نغوديمونسيوني ولا بغيت نديبلاسي ليليمون، فخاصني نستعمل شنو؟ لوتي اللي هو اوتي دو سيليكسيون. فقط كليك، ولاحظوا الديبلاسمون ديما تيبقى في لا غري. فغادي نخلي هذا، غادي نحط الكورسور في هاد لا بارتي، والانفوبول لاحظوا غري دو دروات 3. شنو هذيك 3 فقط؟ 3 بمعنى اما يمكن لي نكليكي هنا، لاحظوا واحد دقيقه بحال هكا باش يبان لانفوبول. فاون فوا تنكليك هنا تناكتيفي لا غري دو دروات، هنا كاين لا كولور اورانج بمعنى هاد لا زون، او هادي شنو هي؟ غري دو غوش 1. غادي ندير غير بلو كلافي 1، ولاحظوا 3 بمعنى هادوك غير دي راكورسي يمكن لي نخدم بهم. ف 3 هي هاد لا بارتي نفس برانسيب. هادي ديجا سيليكسيوني، غادي نمشي ناخذ اوتي ريكتانغل، نعطيه اون كولور مثلا، غادي ناخذ لا كولور بحال المارون بحال هكا، ونفس برانسيب كليك، ولاحظوا الديسان ديال ريكتانغل فين تيمشي في وسط هاد لا غري. لو ميم برانسيب كليك ونديبلاسي، تنبقى ديما في وسط لا غري اللي هي بلورانج هنايا. كاين هنايا غري دو غوش، كاين غري اوريزونتال، ولكن تحت منها لاحظوا في هاد المكان كاين لا غري اوريزونتال دو كليك، وهنا لا كولور فيرت. ولاحظوا هنايا شنو كاين؟ لو فير، بمعنى لا بغيت ندير لو سول، بغيت ندير شي حاجه من التحت، ننزل هاد لوبسيون اللي كاين هنا. دائما غادي نسيليكسيوني لوتي ريكتانغل باش ننزل شي كولور مثلا، باش ننزلو بحال هاد لو روج ولا هاد لا كولور بوردو، وندير الديسان. ولاحظوا هنا فين تترسم في هاد لا بارتي اللي كاينه هنايا. فهذا هو مثلا هادو هما لي 3 زيليمون اللي عندنا هنا.
supprimer كليك غادي نسوبريمي هذا فقط غير بالكلافي. وهنا كاين نوتر اليمون. شنو تنقصد بالاليمون؟ فقط غير هاد الاشياء اللي عندنا هنا هاد لي زوبسيون. فلاحظوا الكورسور غادي نحطو في هاد المكان. لاحظوا لانفو بول اوكون غري اكتيفي 4 كليك. ولاحظوا لا كولور بمعنى هنايا لا مشيت عزلت هاد لوتي هذا ديجا سيليكسيوني غادي ننزل لا كولور فيرت باغ اكزومبل وندير ديسان. فهاد ليليمون الديسان ديالو ما تيكونش في وسط لا غري تيكون اون دور دو لا غري. علاش؟ حقاش هاد لوبسيون شنو هي اوكون غري اكتيفي بمعنى ما تيكونش في وسط لا غري. فهنا يمكن نتحكم فيه بشكل عادي ولا ندير سوبريمي بلو كلافي. فهذا هو البوان فور ديال هاد لوتي اللي هنايا اوتي دو سيليكسيون دو بيرسبكتيف. يمكن نخدم بشكل اخر يعني لاحظوا غادي نجي هنايا اوكون اوبسيون سيليكسيوني. يمكن لي نجي ندير غادي نمشي نجيب لها ان سامبول باش نشرح هاد لوبسيون فونيتر سامبول. بحال هكا غادي ناخذ كوم اكزومبل هاد لو سامبول اللي عندي هنايا غادي نكبر السامبول بحال هكا. فبعض الاحيان نقدروا نصاوبوا مثلا لي سامبول نقدروا نصاوبوا مثلا هاد الدجاج هاد الباب نقدروا نصاوبوا مجموعه ديال الاشياء مثلا هاد لي زابغ هنايا. وشنو ندير اون فوا صاوبتهم نجي نكليكي على لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف كليك على لا غري دو كوش 1 الت بلو كلافي غير باش ندير اون كوبي. ولاحظوا فين تتمشي اوتوماتيكمون تدخل في وسط هاد لا غري. لا ريديمونسيونيت بحال هكا فدائما تنبقى اون بيرسبكتيف هنايا. بغيت نجيبها من هذا المكان كليك غير في هاد غري دو دروات نفس برانسيب الت وهنا نجليسي بهذا الشكل ونبدل لا فورم مثلا او نبدل لي كولور او نخدم بشكل اللي بغيت. فهذا يعني اون استوس ممكن نخدموا بها. غادي نسوبريمي هاد لي زيليمون كليك فقط سوبريمي وغادي نشوفوا لو دوزيام اوتي اللي عندنا هنايا اللي هو اوتي غري دو بيرسبكتيف. فكليك على لوتي غري دو بيرسبكتيف اوتوماتيكمون شنو تيبانو هاد لي بوين. هاد لي بوين سون دي بوين دو ريبير مهمين بزاف. فهنا لاحظوا اون فوا غادي نكليك هاد لو بوين وغادي نغليسي فير لو با. شنو تيوقع؟ تيعطيني تماك يعني دي شيفر بمعنى لا هوتور شحال تتسوى. فهنا لا هوتور تتسوى 103 ويمكن لي نطلع الفوق ويمكن لي نهبط لتحت. اون فوا عندي لا هوتور هنايا شنو عندي لا لارجور ديال هاد لا غري اللي كاين هنايا. فيمكن لي ندفع اليسار ولاحظوا هنا تتبدل لا فورم ديال لا غري او يمكن لي ندفع اليمين بهذا الشكل وعندكم 240 تماك في انفو بول. كاين هاد ليليمون هاد لو بوين دونكراج هنا ولا هاد لو بوين لاحظوا ديال هاد لا غري. فهنا مثلا هاد لا غري لي ليميت ديالها باش تبان هو هاد لو بوين. علاش ما تتبانش في الستراتور؟ غير فقط عندي هنايا 77% غادي نبدل يعني لو زوم غادي ندير غير كونترول بلس. لاحظوا اون فوا تندير كونترول بلس وهاد لا غري تجي في هاد المكان غادي ندفع لهنايا. فلي ليميت ديال لا غري هنايا غير ما تتبانش هنا ما تتبانش. علاش؟ حقاش عندي لو زوم تيسوا 66% هنايا. فهذا هو علاش ما تيبانش في هاد لي ليميت ديال هاد لو بوين اللي كاين هنا. نفس برانسيب بالنسبه لهاد لا غري اللي كاينه هنايا. فيمكن نديفيني لا هوتور وهنا يمكن ندفع ا دروات وهنا عندي لا غري كذلك. لاحظوا يمكن نتحكم فيها لا هوتور ديال لا غري وهنا يمكن نديبلاسي كاريمون لا غري بهذا الشكل نحطها في المكان اللي بغيت. اون اوتر استوس بالنسبه لا غري لاحظوا هنايا عندي دي بوين في هذا المكان. يمكن لي نجي لهنايا غادي نصاوب فقط ريكتونغل غادي نكليك على هذا هنايا ريكتونغل وبغيتو يكون في هاد لا غري هنا ديال لو بلو. وهنا لاحظوا غادي ننزل لوتي غري دو بيرسبكتيف ولاحظوا هنايا غندير كونترول بلس باش يبان لكم هاد ليليمون بمعنى هاد لا غري بلو غادي نديكاليها اغوش بحال هكا. غادي نزيد نديكاليها اغوش وندير عاوتاني نسيليكسيوني اون فورم نعطيه نوتر كولور مثلا نعطيه لو روج لا اديسيون انولي بغيت هنايا ونجي بحال هكا. لاحظوا لو ريكتونغل دوزيام ريكتونغل تيكون في هاد لا غري لو بلو هنايا نعطيه لا كولور غير بلو روج بحال هكا. وهنا يعني نقدر نديبلاسي هاد لا غري اللي كاين هنا ونرجعها او ميم طون مثلا نزيد نديبلاسيها او نرجعها فين كانت. نفس برانسيب بالنسبه لهاد لا غري اللي كاين هنايا ونفس برانسيب بالنسبه لهاد لو سول اللي كاين تا هو يمكن نديبلاسيه. اون فوا ديبلاسيت كاع لي زيليمون ديال لا غري بغيت نرجعها بار ديفو كيما كانت. فلا بغيت نرجع لا غري بار ديفو تنمشي لافيشاج غري دو بيرسبكتيف وعندي بليزيور اوبسيون هنايا. Les options, une remarque, ما غاديش يبانو في la zone d'enregistrement. Les options في هاد menu contextuel كاين تحت définir la grille كاين perspective à un point, perspective à 2 points, perspective à 3 points. فغادي نكليكي على perspective à 2 points ومن بعد ننزل afficher normal 2 points. كليك ولاحظوا هنايا اوتوماتيكمون تترجع la grille كما كانت par défaut. Les options de grille
عندكم هنا يمكن لكم تستيوهم. غادي نسوبريمي هذا بحال هكا. لاحظوا هذه سي اون غري ا دو بوين دو فويت. غادي نرجع لافيشاج غري دو بيرسبكتيف. دائما في المنيو كونتكستوال وهنا لا زون دونجسترومون ما تيبانش فيها لو شوا اللي تندير، يعني نطلب لكم غير عندكم تيستيو هاد لوبسيون غادي نشرحها من بعد. غادي نزيد هاد الشيء ملي غادي نكون ندير المونتاج ديال الفيديو باذن الله. فبيرسبكتيف ا ان بوين، لاحظوا هنايا هذه لا فورم ديال بيرسبكتيف ا ان بوين. كاين بيرسبكتيف 3 بوين دائما غري دو بيرسبكتيف، بيرسبكتيف ا 3 بوين كليك، وهنا كاين ان اوتر تيب دو بيرسبكتيف. بالنسبه لينا حنا لو ديسان ديالنا غادي يكون بازي على اون غري دو بيرسبكتيف ا 2 بوين، غادي تكون بهذا الشكل بالنسبه لينا. فهذا فقط كان اون بتيت انتروداكسيون بالنسبه للوتي اللي عندنا هنايا اللي هو غري دو بيرسبكتيف. في لا دوزيام فيديو باذن الله غادي نبداو لي زيتاب ديال الديسان ايتاب باغ ايتاب باذن الله.